اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في فلسطين، اللهم أيدهم بجنود الملائكة، اللهم أيدهم بروح القدس، اللهم أيدهم بجنود الملائكة، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم هؤلاء من أمة محمد، اللهم هؤلاء من أمة محمد، اللهم هؤلاء من أمة محمد، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا رب العرش العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا حكيم يا كريم يا كريم يا كريم يا عزيز يا حكيم يا ودود يا ذا العرش المجيد اللهم اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اشف أولادنا اللهم اشف أزواجنا اللهم اشف أولادنا اللهم اشف أزواجنا اللهم ارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في فلسطين اللهم أيدهم بجنود الملائكة اللهم أيدهم بروح القدس اللهم أيدهم بجنود الملائكة اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم هؤلاء من أمة محمد اللهم هؤلاء من أمة محمد اللهم هؤلاء من أمة محمد اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا أنت القوي المتين أنت الغني الحميد يا غني يا حميد يا غني يا حميد يا ذا القوة المتين يا ذا القوة المتين انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان وفي كل مكان اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم
وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالهنود، اللهم عليك بالكفار أجمعين. أهلك الكافرين بالكافرين، أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. رب زدنا علما، رب زدنا علما. اللهم انفعنا بالقرآن. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا جميع عباداتنا. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب. حاسبنا حسابا يسيرا. أدخلنا الجنة بغير حساب. اللهم أدخل أولادنا وأزواجنا، اللهم أدخل أزواجنا وأولادنا في جنة الفردوس بغير حساب. اللهم أدخل آباءنا، اللهم أدخل آباءنا بغير حساب. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. تقبل منا دعاءنا ونداءنا، تقبل منا دعاءنا ونداءنا. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر.